زيت ولك انزلي شوي. شوي شوي يا غزال. ايوه. تعال تعال عن جد. شكله طحين زيت. رح شيل ايدك. شوي شوي يا غزال. هزيت ولك انزلي شوي. خليكي ماسكتيها هيك، روحي مو بيدك. حلوة الشغلة. شوي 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 شوي. شوف الشغل. هي غلط المقمع. ضروري؟ رغد بدي اعبيها بوشك اذا صرت ايدك على وشك. رغد انت صار عندك متابعين لا تش. رغد تفالحت هي ومعك بس. ما هي معي ابدا. عبير شو صار معك؟ عبير عن جد عم تعجن. عبير على السريع عبير. رغد على السريع اسرع. برا لعند. يقول لي عم احلى ايام رغده. بيضتها شو اسمه عبير؟ عبورة. الطحين اذا دقيقتين بيضل رح يختمر. مثل النار الطحين. جابته بعيني. روح عبي. تبعكم الطحين. جهنم تبعنا. منظرك من تحت مثل ابو الهول. تبعنا. يلا خلصنا يلا. عبورة. على فكرة عبورة وحشة. كلهم انتي درسك طيب. عم نغش. هي لكل متابعين رغدة. Sorry رغدة، من متابعينك كمان. انا بضطر اقنعيهم وانتي نفسك رغدة.